بالوقت اللي عم تشتغلوا فيه بتوزعوا عن لساني كلام أنا مش مسؤولة عنه. أنا بدي أحكي عن سوريا هيك وعن السوريين هيك. إيه لا لا يا أختي فوتوشوب، أنا اللي قلت هذا غباء اصطناعي. إنه ما كان في سوريا، نحن ما كنا نقول هيك لأنه ما عندنا عقدة نقص، نحن شعب ما عندنا عقدة نقص. ما في سوريا خيي. عيب عيب، أنا بوقف ضد شعب. لا أعوذ بالله مستحيل. بيرتاحوا، كهرباء ببلاش حبيبي استاذ وليد، مي ببلاش، كل شيء ببلاش، طرقات لإلهم، السما لإلهم والأرض لإلهم. وبعدين هن هيدي سوريين عندهم هاي الذهنية. وأنا مأدبة بنت بيت، حتى الكلمات المكتوبة منا لغتي، على الأقل أنا مرة مثقفة، على الأقل بفهم عربي. لا بيعرفوا يقولوا bonjour ولا good morning، وكل شيء بالطب معربينه. إن شاء الله تعمر سوريا وتلمنا. فرشخانة خلينا نلم بيها نضال القرباطية. أنا هلأ معصبة مثل فردة صرمايتي اليمين، مخنوقة مثل فردة صرمايتي اليسار، لأني موجوعة، ولأنه موجوعة أكثر إنه هل معقولة أصدقائي من السوريين يبعثوا لي معقولة نضال عم بتقولي هيك؟ شو كلامه؟ يا والخلة شو كلامه ينفعك يا مرحبا.